النهارده انا جايبه لكم اسهل واسرع طريقه ممكن تعملوا بيها احلى طبق فول في حياتكم. بجد من غير مبالغه الطريقه دي في منتهى الروعه والجمال. عارفين الفول اللي بنشم ريحته كده من اول الشارع وبيكون دايب وعامل زي الزبده؟ ايوه بالظبط زي ما بقول لكم كده. الطريقه دي انا اول مره كنت اجربها وبصراحه انبهرت من النتيجه. كمان هقول لكم على 3 طرق هتقدموا بيها الفول على السفره. ال3 طرق اروع من بعض. انا مش عارفه ازاي احنا كنا متعودين ناكله بطريقتنا التقليديه وساكتين. بجد فيديو النهاردة يستاهل يتعمل له مليون لايك. ما تنسوش بقى تفرحوني بلايك للفيديو. في البداية كده خلينا متفقين ان احنا لازم نستخدم الفول المصري اللي بيكون لونه كده فاتح والحبة بتاعته حجمها كبير. الفول المستورد بيبقى طعمه مش حلو، بياخد وقت كبير في التسوية ولونه بيكون غامق. انا هستخدم كيلو من الفول المصري، غسلته كويس تحت الحنفية وبعدين نقعته في المية. بنقعه في مية نضيفة كده من الحنفية، مش مية سخنة. بسيبه متنقع 6 ساعات مش اقل من كده، او ممكن نقعه من بالليل لتاني يوم الصبح او العكس، يعني حسب وقتك ما يسمح. المهم وهو متنقع انا بغير له الميه مرتين 3 علشان يبقى لونه فاتح ونضيف، وكمان ريحته تبقى حلوه وهو بيستوي، وكمان بيبقى سهل في الهضم على فكره. ده شكله طبعا بعد ما عدى عليه 6 ساعات بالظبط. الفوله زي ما انتم شايفين حجمها تضاعف وكبرت وبرده لونها فاتح، علشان كده بقول لكم غيروا الميه اكتر من مره. ده برده بيخلي لون الفول في النهايه يبقى فاتح. باخد الفول وبصفيه في الحوض وبعدين بشطفه تاني، وده شكله بعد ما صفيناه. طبعا لو لقيتي اي فول مكرمش ده معناه ان هو عايز يتساب يتنقع شويه تاني. الفول طالما هو مكرمش بياخد وقت طويل في التسويه، لازم يبقى شكلها بالشكل ده الحبه بتاعه الفول. جبت حله وحطيت فيها ميه وهستنى لما الميه تغلي وهضيف فيها الفول. بصوا بقى الاضافات الجميله اللي هتطعم لي الفول ده وتوديه في حته تانية خالص. انا جبت كوبايه من الفول المدشوش اللي هو بنستخدمه في الطعميه وفي البصاره. غسلت الفول ده كويس وضفته على حله الفول، ودي اول اضافه هنضيفها النهارده. ده بيخلي الفول يبقى ناعم وعامل زي الكهرمان ولونه ما بيغمقش ابدا ابدا. تاني اضافه هنضيفها، جبت نص كوبايه من العدس العادي الاصفر. غسلت العدس وضفته برضو على الحلة بتاعة الفول. صدقوني الإضافة دي بتخلي طعم الفول رائع، كمان العدس بيخلي لونه زي الكهرمان. قلبت الحاجات دي وبعدين هضيف اضافه برضو هتخلي لون الفول ما يغمقش ابدا ابدا، وهي ليمونه كبيره عصرتها في الفول وهو لسه كده في البدايه، لازم في البدايه نضيفها. جبت 4 حبات من الطماطم وشرحتهم كده زي ما انتم شايفين وهضيفهم برضو على حله الفول. الطماطم بتخلي برضو لون الفول يبقى عامل زي الكهرمان وطعمه مسكر وخفيف برضو في الهضم. كل الاضافات دي مهمه جدا جدا وكل اضافه ليها هدف معين، فارجوكم ارجوكم اعملوا الطريقه دي بجد فوق الرائعه. بصوا بقى السر اللي هيخلي القشره بتاعه الفول تبقى دايبه معاكم ومش مجلده، الربع كوبايه من الزيت. انا بضيف الزيت في البدايه كده وما تقلقوش مش بيأثر ابدا ابدا على التسويه، بالعكس بيخلي ريحه وطعم الفول مميز جدا جدا لانه بيكون مستوي في الزيت وشارب منه. هستنى لما يغلي الفول وبعدين هشيل كل الحاجات اللي بتطلع الريم دي من فوق، لازم انضفه كويس جدا جدا. وفي الاخر خالص بعد ما يبقى نضيف انا بغطيه وبخليه يستوي على نار هاديه جدا، اهدى حاجه عندك يعني على شمعه كده. بسيبه يستوي براحته، ممكن ياخد 3 ساعات مثلا او 4 ساعات على حسب الفول بتاعك. انا اخد معايا 3 ساعات ونص وبقى عامل زي الزبده، يعني مش قادره اوصف لكم، انا اتفاجئت بصراحه يعني. بس في الفتره دي طبعا انا كشفت الحله وقلبته يجي مرتين علشان اتاكد برضو ان هو يعني الميه بتاعته تمام. لو حسيتوا ان هو محتاج ميه تزودوه هنزوده ميه مغليه، ما تزودوش ميه بارده علشان برضو الفوله تستوي بسرعه معاكي ولونها ما يغمقش. بعد ما بيستوي انا بشيل الطماطم دي خلاص علشان القشر بتاعها، انا خلاص خدت الخلاصه اللي فيها ومش محتاجاها. شايفين الفول عامل ازاي؟ بصوا بقى الميه بتاعته كمان عامله ازاي وفاتحه. طبعا هي هتكون خفيفه شويه، علشان نتقلها هنعمل ايه؟ بجيب نص كوبايه ميه وبضيف فيها ملعقه بابريكا وملعقتين من الدقيق وهنقلبهم كويس جدا جدا على البارد. في الاول لازم نقلب الدقيق على البارد لغايه ما يختفي تماما علشان ما يكتلش في الحله.
البابريكا هتعزز لي الطعم وتخلي اللون، سوري، هتخلي اللون عامل زي الكهرمان بالظبط، زي فول العربيات اللي احنا بنشوفه في الشارع. كمان برضو بتخلي الطعم جميل والريحة جميلة. والدقيق برضو الإضافة دي بتخلي المية تبقى تقيلة كده وعاملة زي المربى. برضو إضافة الدقيق بتخلي برضو فيه بركة في الحلة. عارفين كيلو الفول اللي احنا عملناه ده انتوا هتحسوا ببركة كبيرة بعد ما هيستوي معاكم. الحلة دي كبيرة وبتقعد فترة، ومهما قعدت معاكم في التلاجة صدقوني عمره ما بيغمق ابدا ابدا. الفول المدشوش ده يعني تأثيره تأثير السحر على الفول. كمان اضافة الليمون دي برضو تأثيرها ممتاز جدا، ما بتخليهوش ابدا يغمق معاكي. زي ما انتوا شايفين بصوا الحبة ماسكة نفسها وفي الوقت نفسه من جوه عاملة زي الزبدة وناعمة كده. خلاص الفول بتاعنا استوى بقى زي الفل. شايفين اللون عامل ازاي؟ عامل زي الكهرمان، والمية بتاعته عاملة زي المربى. بالنسبة للريحة يعني انا مش عارفة اوصفها لكم ازاي بجد. ده اول طبق هنعمله، هو الطبق التقليدي جدا. انا حطيت زيت وكمون وليمون وملح وبس كده. ده طبق الفول المتعارف عليه اللي هو التقليدي جدا جدا اللي كلنا بنعمله. دلوقتي انا هعمل معاكم طريقتين يعني روعة روعة روعة. خلينا بس الاول كده نشوف الفول ايه اخباره. بصوا بقى لما هقرب لكم الكاميرا، شايفين الفول عامل زي الزبدة حرفيا. بصراحة الطريقة دي من اروع الطرق اللي انا عملت بيها الفول. بصوا شكله عامل ازاي، الحبايه تحسوها كده الفوله ماسكه نفسها مش متبهدله في الحله، وفي الوقت نفسه دايبه جدا جدا. تعالوا نعمل احلى طبق فول اسكندراني. جبت طاسه وحطيت فيها زيت، ولما سخن الزيت كنت مقطعه بصلايه كده، انا بشرتها في الكبه بصراحه علشان تبقى ناعمه. وبعدين قلبتها لغايه ما بقى لونها ذهبي فاتح، ما تخلوش يغمق عشان ما يبقاش تقيل على المعده. وبعدين قطعت 3 حبات من الطماطم قطع صغيره كده وحطيتها على البصل، وهقلبهم كويس جدا مع بعض. وفي الوقت ده انا هوطي النار خالص وهغطي عليه لغايه ما الحاجات دي تتسبك مع بعض. هفضل اقلب فيها كده، وخلوا بالكم طبعا احنا بنسوي الطماطم دي ونسبكها على نار هاديه عشان ما تشطش. وبعدين كل شويه بديها تقليبه. لو انتوا حابين تهرسوا الطماطم كده يعني براحتكم، بس هي مش هتفرق خالص خالص في الطعم. انا كل شويه كنت بديها تقليبه واضغط عليها بالسباتيولا. اخر حاجه بقى انا جبت طبق كبير كده من الفول وضفته على التسبيكه الجميله دي، وهنقلبهم كويس جدا جدا مع بعض. وهسيب الفول في التسبيكه دي ياخد غلوتين 3 علشان الفوله من جوه تشرب من التتبيله الجميله دي او من التسبيكه الجميله دي. بصوا الفول عامل زي الكهرمان بالظبط بالظبط، يعني انا مش لاقيه الوصف بصراحه من جماله. عايزه اقول لكم الطريقه دي رهيبه. انا الطرق دي كنت اول مره بجد يعني بكل امانه اجربها معاكم في الفيديو ده، علشان كده انا تحمست ان انا اصوره وانزله لكم. بصوا بقى ده اجدع طبق فول اسكندراني ممكن تاكلوه في حياتكم. تعالوا برضو نعمل تالت طبق فول معانا النهاردة. انا جبت طبق فول عادي ما فيهوش اي اضافات، وضفت عليه شوية كمون. وبرضو الفول اسكندراني انا ضفت عليه كمون وضفت شوية زيت من فوق. ودي الطحينة اللي احنا عملناها مع بعض. لو عايزين الطريقة اكتبوا لي في الكومنتات. بضيف شوية طحينة كده من فوق، انا خففتها بشوية زيت. وبعدين ضفت زيت على الفول الاسكندراني، وزيت طبعا ضفته على الطبق الفول بالطحينة. دول اجمد طبقين ممكن تعملوهم على فكرة. الفول بالطحينة والفول الاسكندراني من اروع الاطباق اللي ممكن تعملوها، طبعا بالاضافه للطريقه التقليديه، لان اصلا احنا عاملين الفول من البدايه بطريقه تجنن. الطريقه دي من اروع الطرق اللي انا عملتها. ما تنسوش بقى تفرحوني بلايك وشير للفيديو.